السلام عليكم. فيديو جديد في السلسلة ديال الفيديو ديال ادوب ان ديزاين. في الادوب ان ديزاين شفنا فيه 3 ديال لي كور، نحاول ندير لكم لي ليان في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو باش حتى اللي فاتو هادوك لي فيديو الاولانيين يعاود يشوف ليهم. دائما عافاكم متنساوش ابوني واكتيفي الجرس باش تصلوا دائما بكل جديد في هاد السلسلة اللي في هاد القناة ديال ايسي فورماسيون اللي هي ديال لا فورماسيون غراتويت، مجموعة ديال لي لوجيسيال ديال لانفورماتيك وكذلك لا كونطابيليتي لو ماتيير ديال ليكونومي. دوك على بركة الله دوك ان ديزاين ادوب ان ديزاين. في الفيديو اللي كان قبل كنا شفنا لوتي سيليكسيون. دوك هاد لوتي سيليكسيون بيرمي دو سيليكسيوني ان اوبجي اولا هادوك لي بلوك سوا ديال لو تكست اولا ديال ليماج اللي كاين عندنا. اوتي سيليكسيون ديريكت، دوك هنايا بيان سور بور موديفي سولمون هادوك لي بوان اللي كاينين عندي. وكاين عندنا شفنا هاد لوتي هذا ديال اسباسمون، وشفنا لوتي ديال اوتي دو باج تا هو شفنا. دوك هاد 4 ديال لي زوتي. ان شاء الله في هاد الفيديو هذا غادي نحاولو نشوفو هاد لوتي ديال لامبورطاسيون دو كونتوني، وكاين عندنا اوتي دو ريكيبيراسيون دو كونتوني. دوك بجوج بيهم نشوفوهم. غير باش نحاول نشرحهم انا بطريقه اللي بسيطه. هاد لي دو زوتي اللي كاينين عندنا هنايا هادو راه بحال الشكل ديال كوبي كولي. كناخد واحد لو كونتوني كنحطو بحال اللي كنحطو في واحد الشاريو، وقت اللي بغيت داك لو كونتوني كنعاود ناخدو من داك الشاريو وكنخدم به هنايا. هادشي اللي غادي نشوفو مي دوك بطريقه اللي هي سهله وبطريقه اللي هي بسيطه. دوك اوتي امبورطاسيون. مي قبل نشوف هاد لوتي هذا حيت بغيت نزيد به غير واحد الحاجه هنايا باش نديرها اوتي تري سامبل، مكاينش عندنا فيه شي حاجه. نكليك على هاد لوتي تري اللي كاين عندي هنايا وكنجي كنرسم به. جو بو ديزيني دوك باغ اكزومبل ان سيباراتور اونتر هاد ليكريتور ولا هاد الكتابه اللي كاينه عندي هنايا وهاد ليماج اللي كاينه. دوك كنكليكي وتنجلس غير باش يجي عندي هداك هاد لو تري هذا مقاد. كنوريك على شيفت اللي كاين عندنا في الكلافي باش كيترسم ليا مقاد، حتى لا رسمتو انا معوج ولا شي حاجه. ها هو. الوغ لاحظوا معايا بالنسبه لهنا لهاد لاباغ دي زوبسيون ديال هاد لي زوتي. ملي كنسيليكسيوني هنا راه كتعطيني هاد لاباغ دوبسيون. دوك هنايا نشوف غير هادي بالنسبه لهنايا راه هذا هو ديال الشكل ديال الكونتور ديالي كيف بغيتو يكون. الا بغيتو باغ اكزومبل يكون مدول بهاد الشكل هذا. وهنا كاين عندنا لا كولور ديال لو كونتوني ديالي. جو بو شونجي لا كولور ديالو هي هادي اللي كاين عندي هنا. نكليكي على هاد الفلاش اللي كاين عندي هنا نوار ولاحظوا معايا هو كاين. غير لاحظوا معايا هنا ما بانش مزيان. كاين عندنا سكون ابيل لو كونتور ديالو. هنا هاد لو كونتور نقدر نكبر هاد لو كونتور بيان سور باش يبان عندي مزيان. دونك دابا سي تري بيان. دونك ها هو مرسوم عندي مقاد. الوغ هنا ها هو كاين عندي هذا. دوك هنا بلوتي اترافيغ لوتي سيليكسيون بيان سور هذا وهذا. دوك نعاود نرجع لوتي اللي كاين عندنا دابا اللي هو لوتي قلنا l'importation et l'exportation. outil importation outil récupération de contenu. كليكو على l'outil récupération de contenu. لاحظوا معايا هنايا وكان كونتوني ريكيبيري. هذا بحال كما قلت انا كما شرحت في الاول بحال ان شاريو اللي كنحط فيه شنو بغيت. الوغ هنا كنكليكي اون فوا غادي نكليكي في هذا راه غادي تحط عندي هنايا بحال كنحطهم كيلكو بار. وقت ما احتاجيتهم نعاود ناخدهم. نعاود نكليكي ثاني على هذا بيان سور ها هو كاين عندي. نعاود نكليكي على هذا بيان سور ها هو حتى هو كاين عندي. سيليكسيوني هذا وتزاد عندي حتى هو هنايا. دوك هادو بجوج هادو بثلاثه بهم راني حطيتهم دابا خديتهم في الشاريو ديالي. وقت ما احتاجيتهم كنعاود ناخدهم. سي جامي الا احتاجيتهم مثلا في هاد لاباج اللي كاينه عندي هنايا. لاحظوا معايا هنا راه بغات بانت معايا واحد لاباغ ديال هاد لوتي هذا ديال ريكيبيراسيون و امبورطاسيون. هذا راه فيه واحد الفليس سيتادير كنعمر داك الشاريو، وهذا فيه ان اوتر فليس سيتادير جو دوا امبورطاسيون دو كونتوني. هنا كنكليكي في هذا وكنشوف شنو بغيت. هنا نورمالمون كنرد البال. غير هنا الله يخليكم ردوا معايا البال. هنا عندكم هنايا 1 sur 3 سيتادير 3 ديال لي زوبجي اللي كاينين عندي. هو اللي كيبدا النيميروطاسيون مع اليسار. دوك هادي واحد هادي جوج وهادي ثلاثة. دوك هنا الا مشيت لهنا لاحظوا معايا شكون اللي غادي معايا. غادي معايا داك ليماج ديال البيسي. الا درت دو شكون اللي غادي يمشي معايا. غادي يمشي معايا ليماج ديال هذاك الكونتور اللي فيه دو. وإلا درت ثلاثة شكون اللي غادي يمشي معايا. غتمشي معايا لوتي اللي هي تكست
اللي كاينه عندي. دوك هنا دائما نردو البال شكون هو فيهم اللي بغيت انايا ناخد. دوك هنا نرجعو لواحد هو هذا ونكليكي هنا، لاحظوا معايا بحال كوبي كولي، ها هو جبتو هنايا بلا ما نتعذب به. دوك دو ها هي لو تكست اللي كاين عندي، فين ما بغيت نحطها انا نحطها. وثلاثة ها هو هذا اللي كاين عندي هنايا، فيهم بجوج ولا كاملين كاينين عندي. هاد لوتي ريكيبيراتور ملي كنسالي منو كنمشي ناخد غير لوتي الاخر اللي كاين عندي كيطيح لي هذاك لوتي ريكيبيراتور. دونك ها هي لو تكست ديالي بحال في عوض من ندير كوبي كولي ولا كونترول سي كونترول في، كنمشي كناخد هذاك لوتي بحال هذاك الشاريو كيما قلنا اللي كناخدو ونخدم فيه. هما ثلاثة بهم كاينين عندي. الوغ هنا نعاودو نشوفو هاد لوتي دائما، لوتي اللي كاين عندي هنايا. دونك اسكو ناخد هاد ليماج ديالي هو هذا اللي كاين، واش يمكن يعاود يجيب لي هادي. دوك هنايا كناخد ليماج كيعاود يدير لي كوبي ديالها، ها هو. غير هنا كاين واحد الملاحظه، كيعاود يكوبيها ملي كنعاود نرجع له من المره الاولى راه عرفها كاينه ما كيعاودش يزيدها ليا. نعاود نكليكي هنا كيدوبلهم هنايا، نعاود نكليكي هنا كيزيدها، ولكن الا رجعت راه ما غاديش يعاود يكوبيها ليا. شفتها دوك يكوبيها مره واحده بحال المره الاولى كيقول لك راه صافي درتي تقدر نسيتها، ولكن في لو ميم طون اللي كتخدم نتايا ما يعاودش يكوبيها لك. نعاود هادي راه ما غاديش يعطيني لا سيليكسيون ديالها. دوك هنا بيان سور نعاود ناخد ليماج اللي كاينه عندي هنايا ونجيبها نكوبيها وتيبقى غادي كيما قلنا نردو البال هادي دو، سيتادير راه الكتابه اللي غادي تكوبا ليا انسي دو سويت. دوك هنا كناخدهم انايا كاملين وكنديرهم نشوفو اسكو سي بوسيبل دو كوبي هاد لي 3 كاملين اللي كاينين عندي هنايا، ندير لا سيليكسيون ديالهم هنايا ب 3 اوتي ريكيبيراتور ونكليكي فيهم هنايا هادو اللي كاينين عندي هنا ثلاثة بهم ونشوف اش جابهم ليا. دوك هنايا 6 سور 6. دوك انا مخدامش ليهم ثلاثة، خدا ليا غير جوج اللي كاينين عندي، مغاديش ياخد ليا هادو اللي كاين عندي لا سيليكسيون ديالهم كاملين. دوك هنايا بيان سور كيعاود يكوبي ليا الشكل اللي بغيت انايا. دوك اللي شفنا اليوم هو هاد لوتي ريكيبيراتور. لامبورطاسيون كتاخد داكشي اللي كاين عندي في داك الشاري وكنجيبو كنحطو، و ليكسبورطاسيون لا ريكيبيراتور دو كونتوني بحال كيدير كوبي و يحطها ينسخها عنده في لا ميموار وقت ما احتاجينها بيان سور كيجيبها لينا. دوك هاد لو تكست اللي قلنا كاين عندي هنايا بالشكل ديالها بكلشي ديالها، دوك كيجيبها وكيحطها ليا في البلاصه اللي بغيت انايا فين ما بغيت، ماشي بالضروره هنا ولا هنا، ولكن لومبلاسمون دوك هذا كنخليه ديما عامر. هو كاين عندي هنايا هاد لي زيماج سي جامي كنحتاجهم، وقت ما احتاجيتهم بيان سور كناخد هذاك لو كونتوني اللي كاين عندي انايا. دونك هنا ربما باش يبقى لينا الوقت، حيت بالنسبه لوتي تكست هو اللي غادي نوصلوا ليه دابا بغيت نخلي ليه واحد الوقيته ديالو هو بوحديتو، هو وهاد لي زوتي هادو اللي كاينين عندي تا هما، ولا ندير لهم فيديو تا هما ديالهم خاص باش نقدروا نشوفوهم. دونك دائما في هاد لي فيديو ما تنساوش دائما تابوناو في لاشين ديال اي فورماسيون، وما تنساوش دائما تفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. وكنتمنى بطبيعة الحال نكونوا دائما كنقدموا لكم شي حاجة اللي هي مزيانة. وشكرا. دوك نعاودو نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر جديد.